أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. माँ को हल्का सा खींचना है। वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। وما أدراك ما ليلة القدر. लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. هي حتى مطلع الفجر. अब मैं एक दफा पढ़ूंगा ना, देखना मैं किधर गुन्ना कर रहा हूँ, जिधर मद कर रहा हूँ, जिधर रुक रहा हूँ, वैसे ही याद करना, ठीक है ना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر.